السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى برضه سلسلة من سلاسل رمضان. هنعمل ايه؟ هنعمل القطايف اللي الناس كلها بتحبها. كل سنة وحضراتكم طيبين. هنعمل النهارده احلى قطايف بالسميد، هتبقى في حتة تانية خالص يا جماعة. طب ايه المقادير اللي بعملها معاكم من السنة اللي فاتت. كوبايتين دقيق، نص كوباية سميد، هي دي العامل الرئيسي اللي معانا، وربع نشا. هتضيفي عليهم معلقتين من السكر ونص معلقة من البيكنج باودر، وكوبايتين مية من نفس مقدار الكوباية اللي احنا شغالين فيها، بس انا حطيتها في كوباية كبيرة. انا حطيت كوبايتين من المية. تمام. يلا كده هنعمل ايه بالشفشق بتاعنا واديله كله كده. هنضيف الكوبايتين مية وهضيف الدقيق، يعني هنضيف المقادير كلها بتاعتنا بالشكل ده كده. ادي اول كوباية دقيق، ادي كده تاني كوباية دقيق، واديله على طول ونص السمولينا بتاعنا، وما تنسوش النشا، واديله كده كله. وما تنسيش ما دمت كده في الدقيق يبقى هنضيف النص بيكنج باودر، وهضيف معلقتين من السكر. طيب ايه تاني يا ندى في المقادير؟ والله ما في اي حاجة خالص تاني، المقادير سهلة اقتصادية في حتة تاني خالص. وفتحت الجريلا وجهزت الشربات بتاعي، ويلا بينا هديهم تقليبة علشان نشوف التركات مع بعض والحلويات مع وصفات ندى الشطورة. واديله بقى في الخلاط. وبمنديل كده يلا نمسح الجريلا بتاعتنا بنقطة زيت بسيطة خالص، واديله بقى الله أكبر الكبشة كده بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين الجمال؟ الجمال عدى الكلام. واديله الله أكبر. طب ليه يا ندى سبتيهاش تستريح؟ ما سبتهاش تستريح عشان هي أساسا ما فيهاش خميرة، دي البيكنج باودر، والبيكنج باودر يعني مش بتستريح فيها العجينة عادي، تشتغلي على طول بعد ما تتضرب في الخلاط كده اهو. صلوا كده على النبي. دي حسها صغيرة هكملها. الله أكبر. شايفين الجمال؟ شايفين الجمال والرقة والحلويات في حتة تاني خالص يا جماعة. بصوا، وخفيفة خالص ورقيقة، وبصوا طرية. شايفين؟ طرية جدا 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 يا جماعة، وهشة، وفي حتة تاني خالص يا جماعة، ناجحة 100% يا جماعة. الله أكبر. شايفين؟ رمضان سعيد عليكم يا رب. أحلى قطايف وصفات ندى الشطورة. يلا بينا كده ننسوش الجريلا بتاعتنا اهو، ونقلب على وشها على طول اهو كده، ونقلب كده على وشها. صلوا على النبي. دي سيبيها دقيقة، ما دمت لسه فيها عجينة سيبيها دقيقة. ويلا نصب تاني كده واديله اهو. رمضان سعيد علينا يا رب، ان شاء الله يدخل علينا بالسعادة والهنا علينا وعليكم يا رب، واليمن والبركات ان شاء الله. شايفين الجمال؟ ايه القطايف اللي عند وصفات ندى الشطورة دي؟ احلى قطايف كده تاكليها وبالهنا والشفا، حاجة كده في حتة تاني خالص بجد. يلا نطلعوا دي اهو كده، وهضيف مكانها تاني. الله أكبر. اوعي الاقيكي تشتري قطايف من بره، عند وصفات ندى الشطورة عملتها لك وبأسهل ما يمكن. شايفين الجمال؟
واديله. بصوا انا بحب كده اعمل حاجات رمضان معاكم علشان انتوا كده بتحسسوني بالفرحة، ولازم احسسكم كده بفرحة رمضان. شايفين الجمال؟ لسه مطلعينها من النار حلة، شايفين؟ مولعة وسخنة خالص. يلا كده نحط تاني كده، ما تسيبيهاش كده، لا تحطيها على وشها كده. وحوي يا وحوي رحت يا شعبان وحوينا الدار جيت يا رمضان وحوي يا وحوي. رمضان خليكي في الدار يا بركة رمضان، املي طمع عمار يا بركة رمضان خليكي في الدار خليكي يا بركة رمضان خليكي في الدار يا بركة رمضان املي طمع عمار للعام عايشة معانا احنا قلوبنا بتسعد بيكي وانت الهدى للنفوس حيرانة يا بركة رمضان خليكي للعام عايشة معانا احنا قلوبنا بتسعد بيكي وانت الهدى للنفوس حيرانة دايما وياكي والدنيا بتسعد بلقاكي جايبه الخير دايما وياكي والدنيا بتسعد بلقاكي يا بركة رمضان خليكي تفضل. يلا بقى كده يا جماعة علشان نبتدي نحشي القطايف بتاعتنا. يلا بينا. هنعمل ايه؟ شايفين القطايف في حتة تانية خالص، في الهشاشة والطعامة بتاعتها بجد جميلة لما استريحت كده وبردت في حتة تانية خالص. طيب هنحشيها بايه؟ معايا هنا جوز هند، معايا فول، معايا زبيب، ومعايا شوية سكر. مفيش اكتر ولا اقل. اي حشوة عندك واديله على طول واحشي واستمتع كده برمضان. الله اكبر. شايفين الجمال؟ واديله تقليبة كده اهو بالشكل ده علشان نبتدي نحشي. طيب يلا كده علشان نحشي هنمسك كده قطفاية اهو، وهنحط كده الحشو بتاعنا من جواها، وهنبتدي نضيف كده اهو. بصوا بدوس ازاي على الاطراف بايدي لغاية ما تقفل معايا خالص. شايفين الجمال؟ في حتة تانية خالص يا جماعة. طيب وبالشوكة احطها كده في الطبق وهبتدي كده اديها دوسة بسيطة كده، اضمن ان هي ما تتفتحش معايا في الزيت. مفيش اكتر ولا اقل من كده. شايفين الجمال؟ يلا الناحية كده التانية اهو برضو حاجة بسيطة كده. وهكمل يلا زي ما عملت كده في القطيفية كده معاكم، هكملها في الباقي. ومحضر الزيت معايا حطاه كده اهو على النار واطي خالص لغايه ما يسخن معايا اكون حشيت. وكمان حضرت الشربات بتاعي، كوبايه سكر عليها كوبايه ميه على عصره الليمونه، وبقى زي العسل. يلا بينا عشان نتفرج على الفيديو.
يا بركة رمضان هلي علينا. الله أكبر، إيه الجمال ده؟ القطايف في حتة تاني خالص يا جماعة. شايفين الجمال؟ المنظر ده عايز أحلى لايك. يلا بقى كده علشان نحمل، هنمسك كده واحدة واحدة كده معانا وفي الزيت واديله. إيه الجمال ده يا وصفات ندى الشطورة انتي؟ شايفين الجمال؟ الله أكبر. واديله خلصنا كده أهو. شايفين الجمال؟ الله أكبر. بص القطايف في حتة تاني خالص بجد. ايه الحلويات والتركات دي؟ احلى فيديو ده ولا ايه يا جماعة؟ احلى فيديو كده قطايف بالسميد، يستاهلوا بقكم كده وبالهنا والشفا عليكم. طبعا محضر الشربات جنبي على طول عشان اطلع من الزيت اضيف على الشربات على طول. جمال لون الذهبي يا جماعة، لون البركة كده في حتة تاني خالص. الله أكبر. شايفين الجمال؟ يلا كده برضو هدلل في الشربات كده بتاعنا. شايفين الجمال؟ يا حلويات ويا تركات. بصوا صوت القرمشة في حتة تاني خالص يا جماعة. يلا كده هطلع اخر اتنين برضو في الطاسة عليهم برضو كده، وهبتدي اضيف واحط على الطاسة كده من القطايف. الله اكبر. ضيفي. صلوا على النبي. يلا كده اهو تمام. وندي برضو تجربة تاني كده اهو. شايفين القطايف؟ انا مش هتكلم، المنظر كده جميل ومش هتكلم اكتر من كده يا جماعة. يلا بقى نطلع. يلا كده نرص اللي طلعناه. شايفين الجمال عدى الكلام يا جماعة اهو. بصوا انا هضيفهم هنا وبعد كده هرصهم بالشكل اللي انا حباه. شايفين ايه الجمال ده يا بنتي يا ندوي؟ ده انتي حاجة كده زي العسل. تعالوا كده ايه رأيكم نفتح واحدة اهو. الله اكبر. ايه الجمال ده؟ شايفين الجمال؟ حاجة كده خيال يا ابطال كده. الله اكبر. الزبيب كده وطعمه كده من بره كده مجرمش لكن من جوه طري. جميل يا جماعة. يا شهر الخير والبركة علينا. ايه الجمال ده؟ شايفين القطايف في حتة تاني خالص يا جماعة. وكده يا جماعة نكونوا خلصنا الوصفة. شايفين الجمال؟ الكمية دي كلها من كوبايتين دقيق والله، وكمان اتاكل وانا شغالة. هو ده اللي انا عايزة اقوله لكم. يعني قولوا ان هم مطلعين اكتر من كده بكتير، لكن كل سنة وانتوا طيبين وبالهنا والشفا عليكم. اوعي تشتري قطايف من بره. لو حبيتوا بقى الوصفة بتاعتي ما تنسوش تعملوا لي لايك والسبسكرايب على القناة لو عجبتكم الوصفة بتاعتي. كل سنة وانتوا طيبين. السلام عليكم.